السلام عليكم، مساء النور، مساء الخير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين الحمد لله. فيديو جديد، نهار جديد مع يوميات ام هنا. مرحبا بكم اخويتي. المهم اخويتي كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير على خير. اختي شوف لي الطابليات اخوتي مع من جاو. هي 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 هي. المهم اخوتي نبداو كلامنا بالصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اخويتي نهار جديد، فيديو جديد، وهذا كلشي جديد اخوتي. اليوم كلشي جديد في هذا الفيديو هذا. المهم كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو خوتي، ياك زيدي نوريكم الشرايط ديالي خويتي، وتسنايني غنشارك معكم خوتي العشية ديالي شنو طيبت فيها. خليك معايا ما تمشيش فين. المهم بعدا كنشكر البنات اللي دخلوا عندي جدادات، كنقول لكم مرحبا بكم والف الف مية مرحبا. هذه يومية ام هنا عاد اختكم الشعيبيه، نورتوني الله يكبر بكم. المهم اخوتي غنوريكم الشرايات، الحويجات اللي شريت لوليداتي ديال الدخول المدرسي. انا غنقول لكم الدخول ديال المدرسي، غتقولوا لي لا واش المدرسة راه دخلوا لها شحال هادي. غنقول لك اخوتي غير نتوما عارفين مع هاد المعيشة ولات غالية، ولا كلشي كيجينا اخوتي مرادف، يعني كلشي ولا عندك كيطيح عليك. يعني انا ماما في الدخلة ديال المدرسة كنكسيهم، كناخذ لهم صورفيطات، ناخذ لهم الصبر ديال الجل، كلشي جديد، ولكن ما كتابش. تا عارفه داك بوكرون، داك الحولي بوكرون نجمع لينا كلشي حب وتبن. ايوا صافي جات دخل المدرسة مع الكتوبه مع هذا، صافي ما وصلناش ليهم حويجاتهم، يلا خدتهم ليهم غير ايام خدتهم ليهم. ايوا صافي من مورا العيد ان شاء الله راه غادي يلبسوا. ما انا ما كنكسيهمش في هذا العيد النبوي، ما كنكسيهمش، ما كنلبسهمش فيهم الحوايج نهائيا. انا غنخليهم حتى الدخلة ديال المدرسة، ما يفوت العيد يدخلوا المدرسة، هذا غيمشيو لابسين حويجاتهم جداد زوينين نقايه. هادشي اللي كاين باش تفهموا. المهم اخوتي ولدي الكبير خدت ليه ديك الصورفيط كبيرة، خدتها لي زوينة. المهم اول مرة غياخذ غيجرب هاد الماركة، عنده بزاف ديال الماركات، هادي اول مرة غناخذها ليه. خدتها ليه هو وبحال ديال ختو ديال خو بحال. المهم هذيك الكبيرة اللي خدت لولدي خدتها ليه ب 4000 ريال، زوينة صراحة. خدت لخو تا هو داك اللي كتشبه ليه، خدتها ليه حتى هي قريب شي 3000 ريال، خدت ليه هو وخو بحال. صافي دزت هنايا خدت لختو هذاك الصورفيط غليظة شوية، خدتها حتى هي ب 100 درهم لبنتي. اول مرة غناخذ هذيك الصورفيط، هي غليظة والشكل ديالها ال style ديالها زوين، وما عرفتش كي واش غتصدق ولا ما تصدقش ما عرفت. خدت المصبر ديالها هذه، خدتها لبنتي هذه، خدتها لي ب 12 100. كي جات مع الصورفيط جا زوينة مع الصورفيط، فنه الصبر ديالها خفيفة، وهاد اللوين باقي ما داش عندها. صافي ولدي الصغير تا هو خوها الصغير خدت ليه داك في الكحل. ايوا خدت ليه داك ال body كما كتشوفوا ديال العند، خدتو له قريب شي 300 ريال. صافي هذوك هما حويجات ديال العيد ديالهم اللي خدت ليهم، ماشي ديال العيد، ديال الدخول. قول الدخول ديال المدرسة، انا ما كنشريش لهم حوايج العيد الذكرى النبوية، ما كتساقمش لي. المهم اخوتي الله يهدينا والله يسمح لينا هادشي اللي كاين اخوتي. وزيد اخوتي وقولي كي جاتك الطابليه، وقولي كي جاوك هذاك البلاطوات اللي خدتك مذهبين زوينين، خدت ثلاثة خدتهم ب 10 دراهم الواحد. صراحة عجبوني، وحكا تحطي فيهم طريفات ديال الكيكه، شي حاجة بحال شي حاجة صغيرة زوينين عجبوني، خدتهم ب 10 دراهم الوحدين. صافي وخدت هذيك الطابليه هذه خدتها ب 300 شي 360، زوينة والله الا عجباتني البنات. عرفتي جمعاتني وجمعات ليا الشطيطي، وفيها داك العيبات فيك بحال الفوطات لاصقين بحال الجيب كتمسحي فيهم يديك، فن والله الا عجباتني اخوتي. شوفوا الجديد جا معايا اخوتي، الجديد ولا ما جاش معايا. صراحة زوينة عجباتني. يا اختي ما درنا داك الطابليه يا خويتي، وشنو فيها داك فوق شي معلقه وفورشيط، ياك هادشي كيبان ليا. وزيد اخواتي مهما دايرين داكشي، الا غندير واحد الشهيوه يا اختي شهوة منها. اليوم البنات غندير الحريره بالمسمن معمر ان شاء الله، هي اللي غنديرها عشاتي وكسكروط وكلشي. اول حاجة درت هنايا هي عجنت المسمن، درت فيه الدقيق، درت شوية الفينو، درت رشيشه ديال الملح، درت قريصه ديال الخميره ديال الخبز، حط شوية الخميره ديال الحلوى غير شوية، ودرت معلقه صغيرة ديال الموطار درتها في العجينة، كتعطي واحد البنه زوينة خطيرة البنات. ولا زدتي واحد شوية البزار في العجينة، خلا كنتي العجينة غديريها مالحة، عرفتي راه كتجي داك المسمن كيجي بنين بنين بنين، جا زوين. بعدا جربي على ضمانتي. اجي خويتي انا راه كندوي معكم واش غادي نسخف، عرفتي عركت حريره، عرفتي الصهد خارج ليا خوتي من لحمي والله الا عرفتي الصهد زنطاتني. ايوا خوتي راني مشاهيه الحريره، عرفتي ما بقيتش شربتها. قولي من رمضان درتها مرة في رمضان، حيت انا في رمضان ما كيشربوش ليا الحريره، ما كنديرهاش الحمد لله. صافي قلت لك من تما وصافي تشهيت اخوتي الحريره وتشهينا شي مسيمنات اخوتي بحال هكا معمرين، وقلت والو الحمد لله كاين القوام ديالهم. علاش ما نديرهمش. اول حاجة ما درت مسمن البنات كي خليته صافي غطيته خليته كيرتاح. دزت هنايا درت بصله مشلضات، شي 3 بصيلات ديال مشلضات، درت شي 3 فليفلات مشلضات، واحدة حمراء وجوج خضرين. درت صافي هادشي اللي درت. ودرت العطريه، درت العطريه ديال الحوت، ودرت البزار والخرقوم عرق وشوية خرقوم عرق صافي، والتحميره وشوية الخرقوم، لا سكينجبير وقيلا درت شوية ولا وقيلا ما درتوش. المهم علينا، هادو هما المهم درتهم مليحة صافي. وفي الاخير غندير شوية هذاك كيديروا الطاكوس سميتو، ديك الصلصه اللي كدير في الطاكوس، عصرت واحد شوية حتى هي عطات واحد البنه زوينة. ودرت الصوجه، صوجه شوج ولا صوجه جيج ماشي يقولوا لي اخويتي، يا اختي هادشي مجهد علينا اخويتي. المهم علينا صافي. ودرت الشعرية الصينية، شحال هادي درت مسيمنات وكتجبد الشعرية الصينية وجاتني بزاف ونقص منها، درتها في الفريغو ودركا من بغيتها لقيتها. وفي الاخير زدت هاد الطون ديال المطيشه يا خويتي ويا خويتي ويا خويتي على واحد البنه جات على هاد المسيمنات كيجاو معمرين وجاو بنان يا اختي، جا زوين داك الطون مع داك اش غنقول. المهم جا زوين وجا فنين اختي، المسيمنات معمرين بداك المذاق خطير اخويتي. كداش هاد المسيمنات طار وكملناهم اخويتي، مسابقين عليهم مخرجين عينينا فيهم، جاو زوينين صافي. درت العجينة، عجنتها خليتها ترتاح، الحشوه راه طابت، العمارة طابت، خليتها كترتاح. دوك اخوتي غندوز نصايبوا الحريره قليله ومولاتي اللي داير عليها في الفيديو كامل هي الحريره يا خوتي. المهم هنايا انا حريرتي الطريقة ديالي انا اللي كنديرها هي هذه. صافي درت غسلت مطيشه، غسلت الربيع، غسلت البصله صافي، جمعتهم مع بعضياتهم وغنطحنهم في هذا الهاشوار هذه. من الكوكوطه صبقت فيها الحمص، صبقت فيها العدس اللي غسلته، العدس نقيته وغسلته، الحمص مرقده من البارحة غسلته صافي. جمعت كلشي في كوكوط. ايوا كما شوفوا الهاشوار جمعت الربيع وكلشي جمعتهم طحنتهم مع بعضياتهم ودرتهم في الكوكوط. ايوا صافي اخوتي غندير عليهم داك العطيريه، واحد الحريره جات شهوة منها اختي، مع عرفتي ما توحشناها، عرفتي اختي عشبتها و شنو المهم ما عشقناها وبغيناها الا اختي حطيت فيها داك خلو هذاك الحب ديالي هذاك الحب، هذاك الغرام ديال الحريره يا خويتي. خرجت واحد الحريره زوينة والله، خرجت حريره زوينة. المهم علينا هي هذيك اخوتي، هذاك كيما فهمتوها قبلوا عليها صافي. المهم خرجت زوينة والله، حيت كما قلت لك توحشنا يعني، صرعتها جات بنينه وجات زوينة وبالقوام ديالها قومتها ديال بصح. ايوا صافي هنايا من درت العطريه، نتوما عارفين العطريه، البزار، الخرقوم عرق، سكينجبير، التحميره، صافي والمليحه والزيت، هادشي اللي درت فيها صافي. والربيع غير الكرافس الاخر غتقولي ما درتيش كرافس، غنقول لك الاخر عاد غندير كرافس، غندير كرافس جامد ومبغيتش نديرو دابا. نتوما عارفين الا كان جامد اصلا ما كيجمد كتمشي من الوجه ديالو، قلت نبغي ندورها عاد غندير الكرافس صافي. هادشي اللي كاين دوكا درت عليها مويه وسديت عليها وخليتها كطيب الحريره. المهم اخوتي غندوز المسيمنات هنايا، من ترخاو معايا المسيمنات وكورتهم وحطيتهم تما خليتهم ترخاو واحد شوية صافي. دوك عندي العمارة من البرده صافي، دوك غنبدا نعمر فيهم ونحطهم في الطاوله. شد ديك انا درت غير داكشي مزروب اختي، داكشي مزروب اخوتي. عرفتي هنا راني لابسه حوايج، يقول لي علاش لابسه حوايج، غنقول لك اخوتي راني يدي هنا ويدي في الزنقة. دوك انا راه كنزرب من العقل باش ما يوصل الوقت ديال المدرسة نمشي نجيب ولادي من المدرسة، يعني عرفتي مسابقة مع الوقت، انا هكا نكور ونعطي العوار. المهم داكشي جا زوين اختي وجا بنين. المهم داكشي بسيط على قد الحال الحمد لله، داكشي اللي عندي في الدار صافي جبدته وصايبت به هادشي الحمد لله، اللهم لك الحمد. صافي المهم عمرت بحال هكا كلهم، مشيت بهم بحال هكا نقرصتهم بحال هكا، يعني كيجاوك زوينين ياك اخواتي هاديك. المهم اخواتي كملت كل شيء وصافي ستفتهم في اللاطه، درت من فوق منهم ما درت ليهم والو، درت لهم غير شوية الزبيده، ما درت لا بيض لا والو اختي الاقتصاد، اخوتي الاقتصاد. صافي درت لهم غير زبيده من الفوق صافي ودخلتهم يطيبوا. البيض اختي راه شنو نديرو في حاجة اخرى. ايوا صافي هنا البنات من طابت الحريره عندي درت ليها الدقيق، دورتها بالدقيق، درت ليها شوية الشعرية، درت ليها هذاك المطيشه ديال الحك صافي. وهاد اللي زدتو دابا هذا الكرافس زدتو حتى الاخر باش يطلق داك البن ديالو ويخلي داك اللوين ديال الخضوريه في الحريره، فهمتي. صافي هادشي اللي كاين اخوتي. ومشي مثلا طليت عليهم انا وياكم راه باكين كيطيبوا. صافي هادشي غنحطوه انا، هادشي صافي المسمره طاب وخليته في بلاصتو، الحريره طابت بقيت عليها. مشيت للمدرسة جبت ولادي وجيت عاد غنحط لهم هنا ياكلوا. صافي وجا راجلي تا هو دخل من الخدمة، جيت لقيتو جا من الخدمة. صافي دوكا غنوجد لهم ياكلوا من كسكروط وعشا. ولكن اختي واحد الحريره جات يا خوتي شهوة منهم. شوفي هي المسيمنات اخوتي، ضربي لي على المسيمنات اخوتي، جاو مرقين، جات هذيك العمارة جات زوينة بنينه بزاف. صافي غسلت شوية التميرات تما حطيتهم. ايوا صافي الجبيبنات انا راه نقايه كنستعملهم بزاف. ايوا صافي خوتي هادشي اللي كاين. هذه هي الطبيله ديال الكسكروط ديالي وهي كي جاتكم حريره ومسيمنات يا خوتي شهوة منهم. كاينه شي حداقه ولا ما كايناش يا خوتي؟ يا خوتي على الحداقه ديال الحداقه ديالي. ولكن خوتي الحريره كداش راه عبرت فيها اخوتي، عبرت فيها. هادشي اللي كاين اخويتي. صافي هنا هي حطيت ليهم كله، حطيت لي الزليفه ديالو. ايوا كنقول لكم هنا الفيديو غيسالي حتى الفيديو اخر ان شاء الله. يلا نهاركم.